أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة ودوارة جديدة. إن شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا رب. الله غالب، كنت غايبة شوية الجمعة اللي فاتت، الجمعة الأولى متاع رمضان ما كانت ليش سهلة بكل. الحمد لله على كل حال. حبيت نقول لكم الله غالب، لي فيديو التصوير سهل، أما المونتاج ياخذ برشا وقت والريتم تبدل وصعاب مع القراية والخدمة ورمضان ما لقيتش وقت للمونتاج، هذاك علاش غبت شويه. بالنسبه للدبارة كيما شفتوا عملت صدر بالكعابر معهم تستيره وبغوشيت، سلطه تونسيه وبريك دنوني. وما نسيتكمش في الحلو، عملت أورتة تونسية جاتني بنينة تهبل ما شاء الله كيما شفتوا ومزيانة. نبداو بأول ريسيت اللي هي صدر. نبداو بسم الله. حطيت شوية زيت، قليت شوية بصل ماهوش برشا، سنتين ثوم قليتهم بالكدا مع شوية ملح. زدت مغرفة طماطم ومغرفة هروس وإلا هريسة عربي اللي عندكم. قليتهم شوية شوية في الزيت. حطيت مغرفة كروية معهم زيادة مغرفة صغيرة فلفل زينة ومرقت بالماء سخون. حطيت حفنة كلافت خليتهم يغليو في عقلهم. خليت ربع ساعة 4 دراج هكاكا. توا باش نصب السميد يكون متوسط، ليهو أحرش برشا وليهو رطب برشا. خديت كيس صغيرون صبيته في الاخر بكل وزدت الكعابر متاعي. بيان سور انا عندي البنادق حاضرين دونك زدتهم. خذيو غلوة صغيرة لين طاب هذيك السميد بالقدا، وزدت عليهم مغرفة كبيرة كبار ومغرفة كبيرة نعناع محتحت. وديريكت سكرت الغاز وهكا يكون الصدر حاضر. وتنجموا تزيدوا الليمون، انا ما عنديش. معاهم زدت سليطة تونسية، بطبيعة سليطة تونسية غنية عن التعريف، فقوس طماطم وبصل تقصهم جويدين، فوحتهم زيت وملح وشوية نعناع وشوية فلفل أكحل أكاهو. نتعداو للبروشيت، ساهل ياسر. مديت لي بروشيت اللي حضرتهم في تحضيرات رمضان. شفتوا محلاك تلقى عندك كل شيء حاضر ما شاء الله، ما يشدليش الوقت شقا من فترة. دونك دي كان جلتهم حطيتهم في الاير فراير. واللي يحب على الوصفة متاعهم يمشي لقناتي يحط تحضيرات رمضان الحلقة اللحوم. هوني كيف عندي البريك الدنوني حاضر، وكان تحبوا زيادة على الوصفة تلقاهم في سلسلة تحضيرات رمضان بريك الدنوني. قليتهم جيست خرجتهم من كونجيلاتور قبل بشوية وقليتهم. نجيو توا للتسطيرة. انا خذيت 3 قرون فلفل حارين، كعبتين طماطم وعظمتين قليتهم في الزيت وسطرناهم بالسكاكن كيما تشوفوا الطريقة. من بعد فوحت كروية وملح أكاهو كيما شفتوا سهلة مهلة. الحقيقة هي مشتهية التسطيرة في رمضان. وصلنا توا الآخر ريسيت اللي هي الأورطة اللي باش نحليو بها السهرية. سهلة ياسر. أول حاجة نبداو نحضروا الكريم باتيسير، سواء تعملوا كيفي أنا حاضرة وإلا تعملوها كريمة عربي. خذيت نص لتر حليب، عليهم 3 مغارف سكر وساشي كريم باتيسير. كي عقدت شوية صبيت لها شوية عطرشية باش نفوحها وخليتها تبرد. وبيان سور كي خليتها تبرد غطيتها بابي فيلم باش ما تعمليش هيك الكوش الفوقانية وتولي من بعد مكعبرة ومحثبرة في وسط الأورطة. استحقوا للملصوقة. أنا استعملت الملصوقة الصناعية، تنجموا تستعملوا ملصوقة ديالي. خديت أنا باش نعملهم أورتات صغار. دونك خديت كعبة الملصوقة قصيتهم في شكل دائري كيما تشوفوا صغار شوية على حسب المول اللي عندي. نستحقوا للفاكهة. بالنسبة للفاكهة خديت 100 جرام فاكهة عرجتها ورحيتها. تنجموا تستعملوا الفاكهة اللي تحبوا، راهو لوز بوفريوة نجموا تخلطوا. زدتها مغرفة سكر غلاس وشوية عطرشية باش نفوحها. ونستحقوا زيادة زبدة ذايبة، تنجموا تذوبوا مارغرين ولا زبدة المتوفر عندكم. أول حاجة نبدأ ندهن المول اللي عندي باش نعمل فيه. من بعد نحط حكاية 4-5 وراق ملصوقة، وبين الورقة والورقة بطبيعة ندهن بالزبدة. نبدأ ونحطوا الفاكهة في قاع الأورطة. من بعد نحطوا الكريم باتيسير. أسهل من هكا ما فماش. من بعد آخر حاجة بالطبيعة باش نغطيوها بوراق الملصوقة. كيف حطيت حكاية 3-4 وراق، وبين الورقة والورقة زبدة ندهن ديما بالزبدة. وهوني باش ما يطيروا ليش من الفوق حطيت لي بيك هذوكم باش يشدوا لي الأوراق وطيبتهم في الفور حكاية 4 دراج.
لين حماروا لي جوست هيك الاوراق وخرجتهم وهما سخان هيك سقيتهم بشويه شحور يكون خفيف. رسيت الشحور عملت كيلة سكر عليهم كيلة غير ربع ماء وعصرة قارص خليتهم يغليوا مش برشا لين يعقاد هيك عينكم ميزانكم يكون خفيف. من بعد ما سقيتهم خليتهم يشربوا شوية وزينت بالفاكهة من الفوق. شوفوا محلاهم ومزيانهم بريزنتابل حاجة زمنية وبنينة برشا وتاكلوا بالصحة وبالعافية يا ربي. وإن شاء الله عجبتكم دبارة اليوم وخذيتوا فكرة وإن شاء الله يا ربي نتلقاو في دبارات أخرين ورسالات أخرين وإن شاء الله تصوموا بالصحة والعافية وشاهية طيبة.